coucou les amis. Bon, انا وجدت l'exercice ديال tableau. بالنسبه للناس اللي ما شافوش لا فيديو ديال الشرح ديال الطابلو، شوفوه عاد اجيو خدموا لي زيكزارسيس. درت دو زيكزارسيس، اكزارسيس نيميرو 1 فيه 7 ديال لي كيسيون، اكزارسيس نيميرو 2 فيه ان موديل ديال ان طابلو اللي درتو من عندي، وانتوما غادي ديروا لي لو ميم موديل بنفس لي كولور بنفس الكتابه. المهم طلعوا بحال هذاك الطابلو اللي حطيت. كي ديما غادي ديروا بوز، غادي تحاولوا تجاوبوا على لي كيسيون، و ابري عاد تشوفوا لا كوريكسيون. بون كوراج بور tout le monde. Très bien, d'abord غادي ندوزو la question numéro 1. Insérer un tableau de 4 lignes sur 4 colonnes. Insérer automatiquement كنمشيو كنبركو في insertion، نهبط شويه باش تشوفوا. سوا كنبرك الطابلو وكان انسيري لو طابلو بهاد الكوادرياج 4 sur 4، سوا كنبرك على insérer un tableau وكندير 4 sur 4. Le tableau est déjà inséré. automatiquement كيجيبنا l'outil de tableau. هنا فين كنت شرحت كنقدو نبدلو la trame du fond, les styles de bordure et tout ça. La question numéro 2 ديالنا: mettez le tableau en style de bordure simple 1 sur 2 pt accent 2. style de bordure ها هي دي كنبركو فيها ديك simple 1 sur 2 pt accent 2. تما راه كي قلت لكم ديما ما تخلعوا ما ديشوا، هذيك هي لا ديفينيسيون ديال لو تري اللي حنا غادي نديرو في لي بوردور. غنحطو غير لو كورسور ديالنا على لو تري كوم سا، وغادي نلقاو لا توت بيتيت ديفينيسيون. هذا اكسون 1 وهذا اكسون 2. سي بون غنبركو فيه. غادي يعطينا هاد لو بيتي ستيلو il n'est pas pratique. déjà le tableau est sélectionné. كنبركو في بوردور وكنديرو toutes les bordures parce que هما قالوا لنا mettez le tableau، يعني لو طابلو كامل في هاد لو ستيل دو بوردور. الحاجه اللي كنت نسيت ما شرحتهاش في الفيديو ديال الطابلو غادي ندوز عليها فيت في لحقاش مع الزربه جي با في اتونسيون، ولكن دابا انتبهت ليها. بالنسبه للستيل دو بوردور راه ما عندناش غير هاد لي ستيل دو بوردور، راه عندنا بزاف ديال لي ستيل دو بوردور. ها هما هادو، عندنا دوطخ ستيل. وبالنسبه لي كولور راه نقدو نديرو لا كولور اللي بغينا. داكوغ سي بون. هادشي اللي ما كنتش قلتو انا قلتو. دابا غادي ندوزو لا troisième question. mettez la couleur de la première ligne en vert clair. ها هي لا première ligne ديالنا غنسيليكسيونيوها. غادي نمشيو ترام دو فون بغاوه en vert clair. غادي نشوفو هاد لو فير، هو هذا لو فير كلير. سي بون، انا جاوبت على لا كيسيون نيميرو 3. كيسيون نيميرو 4: اجوستي لا هوتور دي ليني ا 3 سنتيمتر. بون هنا ما غاديش نبقاو في لا كرياسيون، غنمشيو لا ميز ان باج. هنا فين عندنا لا هوتور و لا لارجور، فيزوناج و لاجو دي كولون و دي ليني. سي بون، غادي نمشيو قالك اجوتي لا هوتور دي لين، يعني لي لين ديال الطابلو كاملين، يعني غنسيليكسيونيو الطابلو ديالنا كامل. وغادي نمشيو لهنا هوتور دو لين وغادي نديرو 3 سنتيمتر انتري. وها هو دا لو طابلو ديالنا، لي لين ديالو ولاو بون هوتور دو 3 سنتيمتر. Question numéro 5. Écrivez dans la première colonne les mots suivants: camarade, Allemagne, Maroc, exemple. هاي la première colonne ديالنا غادي نكتبو فيها هادشي اللي طلبو منا. camarade، Maroc et exemple. Question numéro 6. Centrez horizontalement et verticalement le contenu de chaque cellule. عندنا هذا هو لو كونتوني اللي كاين في لي سيلول. قالوا لك centrer هاد لو كونتوني horizontalement et verticalement. هنايا هذه هي centrer. الا قريتو لا ديفينيسيون: centrer le texte
horizontalement et verticalement dans la cellule. تنتعمد نكتب لكم لي كيسيون هكا باش ديما تحطوا لو كورسور وتشوفوا لي ديفينيسيون. Très bien. هذه la question numéro 6. La question numéro 7 est la dernière question. Trier la première colonne en ordre alphabétique décroissant. C'est bon, غادي sélectionner les mots ديالي وغادي نجي l'accueil غنجي trier وغندير trier par ordre décroissant. ها هي دي décroissant. هنا غادي نشرح واحد الحاجه بالضربه ما كنتش حتى شرحتها في لا فيديو الاولى. بالنسبه لهنا الكاميراد علاش هو لو مو كلي وماشي كولون 1 ولا كولون 2؟ لحقاش اون فوا كنديروا اون كولور دو ترام لا ليني بالنسبه للوورد هادي ما كتدخلش في التخياج، ما يمكنش تخيي بحال اللي عطيت عنوان لديك لا كولون ديالي. العنوان ديال هاد لا كولون هو كاميراد. غادي نبرك في تخيي امتى. هانتوما الا لاحظتوا راه ما تخياليش كاميراد، راه مشى ب ا او نورمالمون خاص تكون سي عاد ام، ولكن كي قلت لكم هنا بحال اللي عطيت عنوان، بحال اللي سميت لا كولون ديالي كاميراد فاش درت لها لا ترام دو فون انفير. امتى يمكننا نتخيو هاد كاميراد مع هاد لي مو هادو؟ حتى كتكون هنا ما عندناش اون ترام دو فون. باغ اكزومبل غنجي وغادي نرد لا ترام دو فون ديالي اون بلون، يعني ما بقاتش، يعني ولات كولون بحالها بحال كاع لي كولون. الا برك دابا سيليكسيونيت مشيت لاكوي درت تريي غادي نلقى ما بقاتش كاميراد هي لو مو كلي، ولات كولون، يعني كولون 1 باش الوورد تيعرف راسو غيخدم على هاد لا كولون هادي. منين غندير تخيو اوكي غادي تشوفوا باللي ها هو دا تخيالي ا سي او عاد ام، ها هو مشالي باغ اوردر الفابيتيك ديكرواسون. جيسبر تكونوا فهمتوا. غادي ندوزو ليكزيرسيس نيميرو 2. عطيتكم ان موديل ديال واحد لو طابلو، واحد لو بيتي طابلو اللي غادي ديروا لي بحالو. اول حاجه غادي نشوف شنو عندي 3 ليني و 5 كولون. هادو هما لي ليني وهادو هما لي كولون. دونك ان انسيريو ان طابلو ب 3 لين و 5 كولون. 3 ليني 1 2 4 et 5. 3 لين و 5 كولون. هذا هو لو طابلو ديالنا. غادي نجيو وغادي نختارو باغ اكزومبل هاد لا كولور، هي هادي لا كولور اللي درت، هذا هو لو ستيل اللي درت انا. بون هاد لو موف ما عجبنيش، غادي نبدلو ندير اون اوتر كولور غير باش تشوفوا انني نقد نلعب. غندير مثلا هذا باردون كي كامل سي. غادي نجي حتى لهذا وغادي نبدل لا كولور نديرها اون بلو. سي بون انايا حطيت لو طابلو ديالي، ها هو دا نفس لو ستيل ونفس لي كولور. دابا غادي نكتب الكتابه اللي عندي وسط الطابلو. غادي نبدا عندي هذيك كونتونو، ها هي دي. بغيت غير نقول لكم واحد الحاجه، الكتابه راه ما نحتاجش نموديفيها لحقاش هاد لو ستيل ديال لو طابلو راه غير اون فوا غنكتب غادي يخرج لي نفس ستيل ديال الكتابه، هما دايرين له هاد لو ستيل هذا في الكتاب. سي بون. ابري غادي ندير غير كوبي كولي باش ما نضيعش الوقت. انا غير بغيت نوريكم باللي الكتابه راه ما غاديش تحتاجوا تبدلوها، لا بوليس الكتابه ما غتبدلوهاش. ابري ما ساليت الكتابه ديال لو كونتونو في الطابلو ديالي كتشوف باللي راه مازال ماشي نفس النتيجه. هنا الكتابه عندي سونطري، خاصني نقاد لا ميزون باج. غنسيليكسيوني الكتابه كلها الي سونطري. هنا براسها الكتابه سونطري و اورينتي لهذا الاتجاه. غادي نبرك فيها. منين غادي نسيليكسيوني غادي تبان لي هنايا الا سيليكسيونيت راه هنا عندي اون سيلول، الا لاحظتوا راها اون سيلول، يعني واخا نديرها سونطري غتكحد لي غير الوسط ديال لا سيلول.
شنو غادي ندير باش تجيني في الوسط؟ خاصني تو دابور نفيزيوني. الا كنتو عقلتو فيزيوني كاع ديك لي تري اللي هنايا غادي نفيزيونيهم، وعاد ان سونطري باش تجيني الكتابه او ميليو ديال لا لين. عاد ديك الساعات نقد نوريونتيها الاتجاه اللي بغيت. منين اورينتيتها غتبقى لي هاد او هادي ماشي مع الكلمه، سي با غراف. غادي نزيد جوست في لا هوتور ديال لا لين اي كوم سا غادي نكون حصلت على لو ميم ريزولطا. جيسبر تكونوا فهمتوا وخدمتوا هادشي اللي درت، وعاودوه ما تملوش، خدموا وعاودوا واكتشفوا راسكم شنو كاين في الطابلو. ديروا دي طابلو من راسكم، حاولوا تخدموا وتعاودوا تخدموا وتعاودوا، ما تملوش surtout pas. Je vous souhaite bon courage وإن شاء الله à la prochaine vidéo. Bye bye.